ربك النادما مما مدى من الذنوب واغفني يا من حدا. تبت إليك نادما مما مدى من الذنوب واغفني يا من حدا. يا من حبى بمن جلى وما سار وكل ما طفى وما مني سدر. واقبل لعبدك الامين احمدا توبته من بجاه امدا. صل علي عدد الاوراخ وعدد الاجر يا خلاخ. استغفر الله العظيم واتوب اليه من ظواهر ومن غيوب. سألته بحق وجه الله مغفرة من جملة المناهيم. تبت له من جملة صائرين مع الكبائر ومن دمائرين. حافر ليغفر كل ما تخدم وما تأخر وما بينهما. فهمني العلم وزدني علما وعملا وأدبا وفهما. ربي أنيس بالعلوم النافعة واجعل حياتي من سقاي مانعة. اكذب لي الأزار والحوامدة يا خير من كذب سرا خامدا. لما جميع ما تفرق لدى خطي من الخير وصف الخلدا. لكل لدى تفكر الأعظم يا ربي بكل وتعصما قلم يا. هب لي يا كرم في التلاوة خيرا كثيرا منك والخلاوة. بارك لي اللهم في حياتي واجعل فؤادي وتن الآيات. هب لي كوني بذل كل من يتوب وللظواهر بما العيوب. قبولا اكون به تائرا من الذنوب والمعاصي والآفات حتى ادخل الجنة التي وعد المتقون برحمتك يا رحمن يا رحيم. الحمد لله على الهي مزبي ابليس بالانتهاء. لله ذي الأراضين والسماء كل ولي قد جاد من نماي. بارك لي في الحركات والسكون ربي الذي قد خاد لي كن فيكون. ربيت في البيع وفي المجادب وحينئذ بالله كل سادب. كتابتي تدور تحت العرس بين الكرام عابدي ذي الفرس. هرب ابليس بالانتهاء لخير ذاتي والنما الواي. مد لي المختار ما اهتار وحجبت مهتير للاستار. حجبت الهجوم ما يتار لي الهي والنبي المتار. ملكني من خانت الابرار له كما خادت الاسرار. ملكني باخلات الدار وتلك ما لم تنل لك دار. داري ومنزلي وما يتار لي الهي والنبي المتار. من ظن خير الله يوني او يدر فذاك في الدارين ذو قدر ودر. الدر والنف من الرحمن ليس من البيدان والسودان. الدر والنف من الجبار ليس من الفجار والابرار. الدر والنف من الوهاب ليس من الاعداء والاعباب. كفيت كل درر يا الله بسر لا اله الا الله. هب لي مرادي كما هو بسر لا اله الا الله. يسر لي النصر كما هو بسر لا اله الا الله. على النبي المصطفى يا الله صل بلا اله الا الله. صلاه مول بالسلام الله بسر لا اله الا الله. بارك لي اللهم في كل يتيم واجعل كاخمال خيار النيه.
اليتيم كن يا عليم يا خبير هب لي من يومنا هذا وقد لي سوليا وهب لنا المراد فيها سورا وزبي مكايدا مدورا إلى سوانا والتقد لنا العرب ولتتقبل كلمي بلا رد وهب لنا الأمن مع النجاة واليمن والتيسير والمنة وهب لنا توسعة وعافية طول دون ما دوامنا فيها سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.